عليكم ورحمه الله. لقيتوني دابا اللي خارج غادي ان شاء الله لمول لاجونس باش نديروا واحد الاستجواب. بغيت نوري لكم علاش غتصدعوا راسكم باش تمشيو في الباطل. طلع الطاكسي، الطاكسي ديال المغرب غتوصلكم حتى المغرب. يلا مشاهدين السلام عليكم، كي دايرين بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كما وعدتكم ذاك النهار انا جيت رجعت لاجونس اللي عند السي هشام. راه استقبلنا اليوم باش نجاوبوا لشحال من الاسئله، لان راه شحال من واحد يعني طرح لي شحال من الاسئله. دونك جيت اليوم باش نشوفوا هاد الاسئله، راه كاينين بزاف الاسئله وغادي نحاولوا نجاوبوا الاسئله اللي كنعرفوا وهذا الشيء اللي كاين. سي هشام السلام عليكم. عليكم السلام. كي داير؟ بخير لاباس؟ بارك الله فيك. شكرا بزاف على هذا الاستقبال عندك. ماشي اول مره. وسمح لنا بزاف على عندكم بزاف د الوقت وبزاف الخدمه وكذا. سي فري لي 23 سي فري. دابا انتما شفتوا راه 12 ونص هذه ولا تقريبا 12 ومازال هنا. يعني بارك الله فيك على الاستقبال. وعندي شي اسئله اللي بغيت نسولك فيهم عافاك سي هشام، والاسئله ديال المشاهدين. يعني دابا راه شحال من واحد راه مقلق شويه، راه قريب لي ديبار وكيسمعوا منا ومن ليه وما عارفين شنو يتبعوا. حنا غنحاولوا ما امكن يعني نجاوبوا لهذا الشيء اللي كنعرفوا حنا، يعني عندنا لي ريبونس او كيسيون. على الناس اللي كيقول لي ندوي بالفرنسيه والعربيه، راه كنحاول ندوي بالفرنسيه وبالعربيه، يعني راه فوالا كنديروا لو نيسيسير. دونك سي هشام جزاك الله خير، بغيت نسولك الله يرحم والديك على حسب الحدود. واش صافي دابا الحدود غيفتحوهم؟ Alors, officiellement, c'est bon, ils ouvrent à partir du 15, donc le 15 juin, donc demain, Inch'Allah. Là, il est minuit 5, donc on est le 15 juin. Officiellement, ça a été décrété par les gouvernements, donc le gouvernement marocain. Le 15 juin, il y aurait la reprise des vols, déjà pour commencer. Et ensuite, on a un prochain départ qui sera le 16, donc après-demain, ou demain, on peut dire demain, vu qu'on est le 15. Inch'Allah, Tanja. Tanger, Inch'Allah. Pour l'instant, il est maintenu. D'abord, il peut y avoir des changements à tout moment, mais pour l'instant, il est maintenu. يعني راه إلا فهمنا مزيان بأن السي هشام قالنا بأن دابا راه صافي راه أوفيسيال، بأن راه حلوا الحدود، وبأن من غدا إن شاء الله غيكون يعني الطيران غيبداو لي فوا ديالهم، ومن بعد غدا ان شاء الله كاين الباطو او الباطو غيمشي لطنجه من السات لطنجه الى ما كانش التبديل. هادشي اللي كنبقاو ديما في الشك بور لو مومون فيك كاين هاد الحاله ديال كوفيد 19. خص الانسان يبقى ديما في الشك. On sait jamais, il peut y avoir toujours des changements à tout moment. On a eu des changements aussi de date au niveau des compagnies. Donc on a eu ces changements qui ont été opérés aujourd'hui. Donc c'est la preuve qu'il y a toujours des changements à ces moments-là, à cette période-là de l'année. يعني خص الانسان دائما يدير في راسو بان تقدر تبدل دائما، ماشي ما راحناش في حاله عاديه. عادي واخا. بارك الله فيك. وبغيت نسولك سي هشام لي ديبار ديال هاد الباطو دابا واش غاديين من السات ولا من برشلونه ومارسي؟ كيسولني بزاف الناس على مارسي، بغيت نجاوب على هذا السؤال. واش كاين مارسي وديك المدينه اللي في ايطاليا جينوفا؟ سي صح؟ جينوفا. اش نقدروا نقولوا هذا الشيء؟ حاليا كاين 7 مارسي فعلا. كاين مارسي qui a été autorisé là dernièrement au Genova. كاين 3 ديال لي بور. وبرشلونه؟ Barcelone non, c'est exclu de ce dispositif de la gamme. واخا الناس جزاكم الله اللي سولوني انتم رجلكم هشام قال لكم بان راه كاينه السات دابا اللي غيمشيو من السات غيمشيو من مارسي، ولكن سمعنا بان مارسي عامر شويه واقيلا. Marseille apparemment là c'est complet. Ça a été rempli enfin ils ont atteint leur capacité maximale de remplissage en moins de 24 heures je pense. Donc même nous on n'a pas de disponibilité. الساعة ما عندناش البلاصة. واخا. من ايطاليا جينوفا حتى هي كيمشيو للباطو تما ياك؟ جينوفا حتى هي il y a un départ de prévu. خصني غير نشوف نقول لك دابا. Alors Genova Tanger le départ نهار 17 ان شاء الله. دونك غنمشي نهار 17 ان شاء الله في هذا الشهر من جينوفا.
واخا. وعندي واحد السؤال اخر الله يجزي فيه خير على حساب لي تيست. دابا راه شحال من واحد دابا صراحه راه حتى انا كاع راسي وليت سميتو يعني لي تيست. انا مثلا بغيت نسافر ودرت لي فاكسين، انا درت جوج فاكسين يعني راني درت التلقيح، واش خصني ندير لو تيست ولا لا؟ حيت نجي باش نشد الباطو ولا الطياره. خص الانسان يفهم مزيان بان راه ميم الا دار التيست اول ميم الا دار اسمحوا لي الفاكسان ان فاكسان لا بروميير دوز ولا دار لا دوزيام دوز دار لا بروميير لا دوزيام دوز dans tous les cas il faut un test PCR. un test PCR où le résultat du test PCR soit يكون dans les 48 heures avant la date de départ. واخا يعني واخا درت التلقيح درت لي دو فاكسين ضروري خصني ندير عاود التيست ضروري. واخا درت باش تطلع مثلا في الباطو خصك تيست. واخا عندك الفاكسين واخا عندك بروميير دوز واخا عندك دوزيام دوز خصك لو تيست. اللي ما عندوش لو فاكسين خصو يدير لو تيست دونك قبل ما يطلع الباطو دونك لو ريزولتا كي سوا dans les 48 heures aussi. Et dans le bateau, il est possible qu'il y ait un deuxième test pour ces personnes-là, ceux qui n'ont pas de vaccin. Je vais formuler la réponse. Donc, il y a un adult vaccin, les deux vaccins. وبغيت نركب في الباطو خصني نجيب لو تيست معايا. نجيب لو تيست معاك. وممكن نعاود وهذاك اللي ما عندوش الفاكسين غيدير لي تيست وممكن يدير عاود دوزيام تيست داخل الباطو ياك. اللي ما عندوش فاكسين يقدر يدير التيست ثاني في اخر ثاني. فوالا حنا جاوبنا هذا السؤال. عندي واحد السؤال. واحد السيد من بلجيكا قال لك كيفاش انا دابا جاي من بلجيكا واش غندير لي تيست في بلجيكا ولا نديرهم حيت نوصل السيت؟ على حسب الوقت اللي غيدير باش ينزل. على حسب الوقت. الا كان غيدير 10 سوايع يديروا il le fait par exemple pas la veille de son départ, la veille par exemple on va donner un exemple. Une personne qui part le 16. Elle fait par exemple son test le 14. Elle le reçoit, ça dépend les laboratoires. Elle le reçoit le 15. يقدر يجي نهار le 16 صافي مثلا. ومن بعد عاوتاني كاين اللي يقدر يدير لو تيست لو 15 ويجي لو 16 غيوصل ليه داكشي في يعني خص لو تيست ما يفوتش 48 ساعه. فوالا. ولكن انا جو بريكونيز يعني سي ميو باش تمشيو للابوغاتوار ديالكم اللي كاين في اللابوغاتوار اللي كتعرفوه اللي غتمشيو ليه غتعطيهم لا دات فاش غتمشي. غتقول لهم بان راه خصكم لو ريزولتا dans les 48 heures قبل الديبار. Après le laboratoire normalement il vous donne une date exacte كيعطيكم واحد لا دات فاش تجيو باش يخرج لو تيست وتكونوا في هذيك 48 ساعه قبل الديبار. انتم سمعتوا النصيحه ديال هشام قال لكم بان شوفوا مع اللابوراتور اللي في دوك المدن في ساكنين وفي دوك البلدان في ساكنين وتقول لهم راه خصني تيست يكون فيه شحال من ساعه شحال من ساعه وهما غيقول لكم السويق. المهم والناس اللي جايين الست رانا خليت لكم النمره ديال اللابوراتوار عيطوا ليهم وخذوا عندهم الرانديفو من الاحسن وباش هذاك الشيء ديالكم يكون هو هذاك. حسن بغيت نزيد واحد الحاجه. ملي كيطيح الديبار ديالك مثلا نهار اثنين خصكم تضربوا الحساب نهار الحد راه ما كيكونش لابوغاتوار محلول. ايوا كيفاش غندير انا الا عندي نهار الاثنين الباطو؟ سا ديبون دو لابوغاتوار. ملي كيكون لابوغاتوار مازال الحل لو سامجي وتقدر تاخذ التيست ديالك لو سامجي تقدر تصافر. يعني هنا في السبت عارفين بان السبت كيكون الحل لابوغاتوار نهار السبت هذا راه 100%. واش الا درت تيست عنده نهار السبت الصباح وانا عندي الباطو نهار الاثنين ممكن نهار الحد يصيفط لي لا الحد ما يصيفطليش هكاك. سا ديبون لي لابوغاتوار مي قليل اللابوغاتوار اللي غيصيفط خصني حتى الاثنين الصباح حتى الاثنين الصباح وممكن نسافر بداك التيست ديال الاثنين الصباح. وانتم فهمتوا غندوزو مثلا انت غادي نهار الاثنين تخرج لك التيست نهار الاثنين في الصباح تقدر تمشي به. مي سي با ان ريسك ا بروندر. موا بالنسبه لي انا ما ناخذش هذاك لو ريسك. جو بريفير مثلا ندير التيست ديالي الجمعه في الليل مع ديك 17 ولا مع 4 سا ديبون كيلو يفيرم لي لابوغاتوار يخرج ليا نهار السبت مع الصباح وراني مهني نجي لهنايا لندي عندي ديجا التيست في يدي نجي ونطلع ديريكت.
حيت كتوقع بنادم كيدير التيست وكيجي لهنا ما كيجي ليه والو ما كيطلعش كيمشي ليه البي ديالو كامل. ديروا مزيان الانتباه لهذا الشيء اللي قال لكم، راه يعني راه الواحد خصو يشوف على هذا لي تيست، والواحد يعني يدير الامور ديالو باش يجي يمشي بخير على خير. عندي واحد السؤال اخر الله يجزيك بخير على لي موتيف امبيريو، واش خص شي ورقه تيليشارجي دابا قبل ما نمشي ولا شي حاجه؟ Alors, donc ça, il faut se renseigner auprès des sites gouvernementaux. Tu sur l'internet, Google, vous mettez attestation de déplacement voyage, et ensuite vous aurez une page, Inch'Allah, le site gouvernemental. Comme les renseignements actuels vont chaque jour des nouvelles dispositions, parce que ça change souvent aussi. Donc il y a des zones oranges, des zones rouges, etc. Pour info, le Maroc il est en zone orange. Donc si jamais vous regardez le site, le Maghreb est dans la zone orange حاليا كاين في la zone orange pour l'instant. انتم سمعتوا بان راه هادشي كيتبدل بزاف كيتغير، لان ممكن اليوم نقول واحد الحاجه وغدا تكون واحد الحاجه اخرى. يعني كينصحكم بان تمشيو لهاد المواقع الالكترونيه ديال يعني ديال الحكومه الفرنسيه وممكن المغربيه حتى هي المغربيه. سيفو سي رونسيني دو دو كوتي وتشوفوا شنو كاين، لان راه كاين واحد الورقه كيخرجوها من يعني من هاد لي سيت وتعمروها باش تمشيو. يعني يفو ميو نتوما تمشيو تسولوا في هاد يعني تشوفوا في هاد لي سيت ديال الغوفرنمون باش تعرفوا شنو كاين. عفوا على حساب الاثمنه، على حسب الاثمنه اخويا حسن. سي en ce moment دابا كندوي على الباطو. على الباطو il y a beaucoup de variations عاوتاني. حيت دابا كاين il y a un sur comment on appelle ça déjà. كاين الناس بزاف كيدخلوا في لي سيت، احنا غنقولوها سهله، كيدخلوا في لي سيت يعني داكشي الثمنات كيطلعوا. Là pour l'instant les tarifs ils sont un peu chers. Il peut avoir des tarifs qui baissent. C'est pas quelque chose que je certifie, mais c'est possible que الثمنات من هنايا لقدام ينزلوا. ممكن ينزلوا من هنايا لقدام، وممكن يكونوا شي كومبانيات اخرى يدخلوا. سي بوسيبل هادشي اللي سمعنا دابا، مي سي ريان دوفيسيال. مي سمعنا بان راه غيدخلوا لي كومباني اخرين، و ça peut avec la concurrence ça peut baisser les prix. Donc faut pas non plus se jeter les billets. ما خصش الانسان يتلاح في لا ريزرفاسيون وفي الاخر يصدق الثمن ناقص على البي اللي خدا. فهمتي؟ يعني راه يعني دابا الاثمنه راه غاليين شويه، ولكن كما قال هادشي راه ممكن يطلع ويمكن يهبط على حسب. سي هشام، واش تعطيني الاذن باش نخلي النمره ديالك التليفون في مرحبا. يعني سي جوست ان تروك باسكو عندنا بزاف لي زابيل. راه كتشوفوا راه 12 الليل مازال حنا هنايا، و سي اون ريبون با ديريكتومون il faudra essayer de nous rappeler. On va essayer de faire le maximum pour prendre le maximum d'appels. نديروا المجهود ديالنا باش ناخذوا لي زابيل. يعني غنخليكم في الاخر ديال هذا الفيديو نمره التليفون، لان شحال من واحد كيسولني على نمره التليفون ديال هاد لاجونس، وملي سي هشام عطانا الاذن غنخلي لكم النمره ديال التليفون ديال هاد لاجونس، وممكن تعيطوا لهم. يعني جزاكم الله الخير، ما تعيطوش على شي حاجه اللي هي تافهه. الا كاين شي حاجه يعني ديال سور وكذا، الناس راه خدامين عندهم بزاف الخدمه. يعني الا كان شي واحد بغى يمشي وبغى البيي وكذا، يوجد معاه ديك لاكارت بلو ديالو، والسيد الحمد لله راه يقضي ليه الغرض ويدير ليه الريزيرفاسيون. هادشي اللي كاين. سي هشام، بارك الله فيك على هذا الاستقبال. مرحبا. وبغيت في الاخر عافاكم نقول لكم شي حاجه. يعني راه كل واحد واي واحد، انا اليوم راه سمعت بان الباطور ما غاديش يجي، شي كيقول لك غيجي. يعني باش تاكدوا من الاحسن ما تسمعوش لا من هذا من هذيك، دخلوا للمواقع ديال يعني ديال هاد لي سيت ديال الحكومه، اما ديال المغرب اما ديال فرنسا، باش تعرفوا شنو كاين وكيفاش. فهمتوا؟ لان راه اي واحد غادي يعطيكم شحال من حاجه. راه سمعت كاع اليوم الباطور دخل قال لك انا حدا الباطور، كيقول لي راه كاين الباطور، مشيت راه ما كاين الباطور لا والو. يعني الواحد غنصحكم سيروا للمواقع ديال الحكومه، لي فوالا لي سيت غوفرنمونتال ماروكان ou français, et là vous aurez des informations concernant votre voyage et comment procéder. Donc je vous remercie beaucoup d'avoir suivi cette vidéo. On a essayé de vous répondre à la majorité de vos questions et à la façon dont se répondre, je veux dire, à vos questions. Donc si Hicham, merci beaucoup pour cet entretien. Vraiment désolé, on a pris de ton temps. Non, il n'y a pas de problème, avec plaisir. C'est toujours un honneur de répondre
aux Marocains et aux Marocaines du monde. بارك الله فيك. انتم لاجونس راه كاينه في السات اللي بغى يجي لهاد لاجونس راه مرحبا به. راه صراحه كما قلت لكم في الاول ما شاء الله راه يستقبلكم احسن استقبال. بارك الله فيكم وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.